اختي العزيزه، واش باقي؟ كما تعرفوا الباقية هذه حبه، قلت لي حبه في ال vert زيتي وحبه في ال bleu nuit. نبداو في les modèles هذا. هو عندي الموديل هذا، عندي style كاراكو بدرون، عندي هذه les manches foulard، حاجة مليحه. وكان بغيتي ال M، نشوف لك les modèles اللي فيهم مقاس M. هذه تاع الفتول، باقي منها حبات الاخرين. هذه style poisson، واللي معاها deuxième modèle style poisson. هذه style قفطان، هذه بالفولار من فوق ب la cape، هذه حتى هي لاصقه، بصح عندها les manches. مع العلم راهي كاينين les manches فيها ذرعين. ها les couleurs تاعها، فيها ال noir، فيها ال marron choquant، فيها ال gris. هذه style كراكه، style بدرون. هذو اكيد خلطي تنوعي. هذو تاع la cape، هذه راهي مقاس M. نزيد نشوف لك في هذو ال simple M. donc حنا نشوفو les couleurs اللي فيهم ال M نصورها. السلام عليكم. قلنا لكم 3 بمليون. شفتوا هذا les modèles هذو 480، وكانوا هذو يديروا تاع ال cape 580. فوت لكم عند هذو كامل حتى هنا 390، وعندك زوج الاخرين 480. غتفرجوا في les modèles، اللي يعجبها اي موديل تكابتيري من اختيارك انت. 3 بمليون، يطيح لك حبه ب 330. راه كي تدي هذيك تاع 580 ولا 480 راه تسقم لك 1500، 1400، توصل حتى 1600. رانا درنا تخفيضات كبرى في المحل، فهمتوني خاوتي؟ اغتنموا الفرصه، باقي 4 ايام على التخفيض حتى.